السلام عليكم، صباح الإخوان بخير، كنتمنى تكونوا صحة جيدة. تحية لجميع المتتبعين ديالنا سواء في قناة إدارة المعرفة منصف اللي كت partager معكم واحد المجموعة ديال الحلول ديال المشاكل في الإصلاح، وبطبيعة الحال كتكلف لكم الإصلاح بجميع يعني المراحل ديالو سواء السلعة ولا الخدمة ولا إلى آخره، وبطبيعة الحال كتخدم تقريبا في جميع ربوع المملكة. تحية للجميع الناس اللي هما كيشوفونا في قناة ديالنا ديال الأثمنة، كن partager خصيصا الموديلات اللي هما tendance واللي هما زوينين في الثمن. بالنسبة لهادشي اللي قدامكم كامل، يعني هادشي كامل اللي كتشوفوا فيه قل من 200 درهم، يعني كاينه 170، كاينه 180، كاينه 165، وموديلات زوينين، يعني كاين ديال الهند كاين ديال الاسبان. وبالنسبة لل stock راه موجود في stock، بالنسبة لل stock يعني راه disponible. اللي بغى يتواصل معنا ولا بغى مثلا شي حاجة يتواصل معنا عن طريق الرقم ديالنا اللي كنخليوه لكم في الشاشة، يعني سواء في ادارة المعرفة ولا سواء هنا. بالنسبة للخدمة وبالنسبة للسلعة حنا كنتكلفوا les travaux كاملين. هنا كتشوفوا واحد الموديلات الصراحة راه ما يمكنش، يعني واحد la finition واحد ال brillant زعما ما شاء الله تبارك الله. بالنسبة للناس اللي باغيين ديال الهند راه كاين، وبالنسبة للناس اللي باغيين ديال l'Espagne راه كاين. بالنسبة للنمره ديالنا 06 63 58 33 14. وبالنسبة للناس اللي كتعرف اللي باغا تاخذ العبار ولا باغا تخدم ولا باغا شي حاجة دوز للقناة ديالنا الثانية اللي هي ال officielle الرسمية إدارة المعرفة بالعربية منصف، سميتها إدارة المعرفة بالعربية منصف بالفرنسي. بالنسبة لمنصف كتكتب MONSSIF، MONSSIF. تحية للجميع. بالنسبة لهاد les modèles راه تقريبا tendance يعني 2023 داكشي تبارك الله ما شاء الله. وبالنسبة للثمنات راه ما غتلقاهمش في المدن كاملين. بالنسبة les modèles هادو هما les modèles اللي كاينين تبارك الله، غتقدر دوز بهم اي حاجة بغيتيها. ما تنساش تدعمنا، دير abonner ديالك، تخلي like، تخلي commentaire زوين، وحنا دورنا غنجو.